اهلا بيك. كان تعتبر اللي ولدك اناني وتحط عليه ال ticket هذايا، كمل معايا الاخر باش تفهم علاش. وليداتنا وقت اللي هما صغار، على خاطر المنظومة التعليمية مشرجية برشا وفما برشا حاجات لازم يقراوها ولازم يفهموها ويعديو ساعات برشا وقت في المكتب، نوليو احنا نحبوهم يركزوا كان في القراية، والا كان عندهم هوايات كيف ال sport، كيف معناها activité physique ولا artistique ولا حاجة، يركز في الموضوع هذاك. et donc ما نطلبوش منه لا باش ينظم بيته، لا باش يعاوننا في حطان الطاولة، لا في غسل الماعون، ولا في مسحان غبرة بيته، ما نطلبوا منه حتى شيء. شي يولي الوليد هذاك؟ يولي يركز ديما على روحه، على اموره، خاطر تعود ديما هكاك. من بعد كي يكبر شوي، واحنا زاد الامات ولا حتى البيات نتعبوا ونستحقوا اعانه، نبداو نستناو في اللي هما باش يعاونونا، وهما ما يمدوش يد المساعده، خاطر tout simplement ما تعودوش. خممنا احنا باش نطوروا لهم قدراتهم الفنية ولا قدراتهم المعرفيه، وما تعلمناش باش نطوروا لهم قدراتهم العاطفيه. donc تبدا صحراء في ال zone هذيك، ما فماش احساس بالاخر، ما فماش رغبة في المساعده. تعرفوا شنو لازمكم تعملوا؟ شهر.